بالعقل بالعقل في قبل الباب شيري هيرو يا ابن عمي، راني نسمع مانيش هدرش. الجدرمي كي يجي ويدي واحد ما يطبطبوش كيما انت يا سيدي. تلفطه في تليفونك، عيطك فايت 60 خطره مغلق مغلق مغلق. يا واش من تليفون نشري لي؟ واش ندير بيه؟ شو مرت بعتو؟ نوض الصباح ندري روحي ولد عمي من الفقر. ما فهمتش انا ما يطيحوش عندي الاثمان. صبرت صبرت الوقت، انت خلاص الدنيا ولا ما تاع دنيا عباك. اشري لي ساعة ساعة ونقول انا عبد غير صالح للحياة ودوك ندومو هكذا. اباك بوادي تيري حاب تقعد هكذا في الشهر الاحمر. واش ندير؟ نسرق ولا نتعدى على رزق الناس؟ شوف ابوادي، جيتك انا واحد l'affaire، كون تخدم عقلك معايا نهربوا من الفقر. واش من affaire خالي؟ تمري دخلت تفرج فيا شكيت بلي كاينه حاجة. شوف ابوادي، اسمعني وفهمني مليح. الطبيب اللي نخدم عنده انا تتشبه له فوتوكوبي، الفرق اللي بيناتكم ال moustache. هذه قدام خطره وتقولها لي نشبه له ولا ما نشبهلوش؟ واش راه يدور في راسك؟ اسمع، الطبيب اللي نخدم عنده راه في البلجيك وفتح لخابير راهم عندي، يحوسك تخدم في بلاصتو. هذه هي ضربتنا نديرو فيها الصور. يسمى كيفاه ولينا والدكتور شوشو. انا جدول در مش حافظه، هو فن عمره في قرايته به ولا طبيب، وتالي انا والله ما نصلح نحل مريض الصباط. واش نعرف انا؟ يدي خفيفة غير في carrelage. يا فهمني، واش ما carrelage؟ ما العقول carrelage هو اللي خليك في الشهر الاحمر. نحوسك تمشي باسمه ومنه وجاي ما اسموكش بوادي، اسموك الدكتور شوشو. يسمى كون يحل 15 ونشبه له يا فوتوكوبي يا بوادي، واحد ما يفرقكم. كيفاش جاي تحوس باسيني؟ وهذا تزوير والقانون نعرفه مليح. على بالك المادة 313 من قانون العقوبات للتزوير والتصدير 15 سنة حبس وعامل موتي وفشته كساع 3 شهور وانت مقابل فرن وما تحماش. يا شكون راه فاق بيك تمشي بال cachet تاعو؟ هذاك هو بان روحو بوحده الدخن. عباك شريتو ما شنهيو استهلاك مشاريع بدنية بطريقة غير سطحية ومش واضحة للمجتمع المخلص لاحبائه واصدقائه وبقية الاطفال الذين لا يجدون نقود لقضاء حاجتهم سواء كانت معوجة ومسقمه. يا ما استعرش بقانون ديرو بشر كيما انا. دوك الا دير معايا l'affaire وتعشي تسبح في الاموال والفيلا والجولف ولا نموش في وقته، وإلا خيرت الفقر ومشتقاته هذاك رايك وراك تندم عليه. نقول لك حاجة شلالي، وراك تعرفني مليح، انا عدمني الفقر وصوتني الزمان. الكارطه الاخرى نلعبها معاك. يا ما تخافش يا بوادي يا اخي، الزوالي في الجزائر حاطينه مخلوق على جال الحبس والعسكر. يا والزوالي حاطينه مهبول خلاص. اسمع بوادي، مادام مازال الحال وقال لك اللي بقر حوايجو قضاهم، هاني في la cabine وانت روح نحي ال moustache هذا وهاي الطابليه البسها والحقني. على بالي راه الغاشي يستنى. يا جماعة يا مواطنين يا شعب، روحوا جونا في الصلاة وريحوا. راه الطبيب هذا وين جا؟ وراه واحد ما يعقب قبل واحد. راني ماركيكم كامل بلي سمو النقمة. قلت لك راه ماركينا كل واحد باسمه، وانت من الصباح وانت دز دز دز. يا وانا مازال ما ماركانيش، انا اول مرة نجي ليه. سيدي اللي يشوف الغاشي هكذا تقول راهي الطيارة تضرب برا. لا ما كاينش، روح الواحد وخلاص. اسمع الحاج، ما تروح ما والو، روح دوك نماركيك. يا والله غا بزاف وليدي، من الصبح ربي وحنا نستناو دوك يجي الطبيب دوك يجي الطبيب. وانا في الحقيقة اول مرة نجي ليه، يشكروا لي فيه الناس الدكتور شوشو الدكتور شوشو، وتالي انا راني وليدي ما خليت حتى طبيب. يا هذا راه طبيب، راه عالم، راه قارية. يا الباك تاعو برك الحاج جابو في البنغلاديش، و concours الاخر تاعو دارو في الولايات المتحدة الامريكية. نهار جاي مروح من الالمان، ال maire تاع الالمان وجماعته يبكيو عليه، يبكيو ولا غير يبكيو. وكملوا قرايته في غرديه، واكثر من 20 opérations دارها بين الجلفه والبيض. يا طبيب صح موش يلعبها. مالا la visite تاعو راهي غالية. يا مش غالية بزاف، 360. لهذا 360 راح ينحي لك الواو، طبا كامل يداوي ب 80. يا مش كيف كيف حاجة. الطبيب هذا كي تشوفو تريح بالك، وحدك وحدك تجيب 400 تعطيها له. عندك الحق وليدي، وين يبانوا الصوارد مع الصحة ومازال قدامي بزاف. مش بزاف، واحد 60 ولا إي 60 هاو جيب معاهم العصر. لما كانش وليدي يشوف لي الجماعة اللي راهم قدامي يخليوني نعقب قبلهم، راني مريض وعيان ومانيش قادر نستنى. يا بلا قال بلا قال حاج، دوك نشوفهم لك نعاود يخليوك تفوت قبلهم. يا جماعة يا جماعة الخير، الشيخ هذا راه مضرور وعيان ومش قادر يستنى، تخليوه يعقب قبلكم. عقبوا خلاص مقبله وين زعما ضروري واش راح نديروا؟ تالي انا راني من 7:05 وانا هنا. هيا روح روح ادخل الحاجة مخلوك. صباح الخير يا دكتور. يقلب الباب اقلب الباب. ريح، وش بيك الحاج؟ وش ضرك؟ مضرور من الجوايه وكل، ومازلت صغير بصغري ومن طبيب لطبيب. يا قديه في عمرك الحاج؟ 83. اي 83 يحسروا لما تعبانة في البطري. وش راك تقول وليدي؟ راني على 200 متر والله ما نسمع شيء. اي مولا 17 سنة ما يسمعش على 200 متر. حتى في الشوفه نقصت خلاص، على 100 متر ما نفرقش العباد. يعني على 100 متر ما نشوفش. واش تعاود تركبوا jumelles في عينيكو؟ ساعة ساعة يحكمني السطر في كتافي، نشوف زوج يضحكوا ما يشتيش. كيف قلت لي نقمتك الحاج؟ تقلب بيه الكاليش الخاولي. هذيك هي نقمتك سباب كتافك. واش راح ندير لك دوك هنا؟ نمركي لك الدواء ونوصيك ما تهزش حاجة ثقيلة فايت ال compteur. يا مالا خليك على خير الطبيب، نسلك هنا ولا برا؟ يروحوا الفرملي برا، روح واش قاعدك تداوي. شي واش هي الدهماني؟ واخيرا لحقت دالتي. صباح الخير يا الطبيب. يا ري عليك واقف عند راسي والكرسي قدامك. اليوم راني جيت متقلق الطبيب، الدواء اللي ما ديتوني ما دار لي والو. واش من دواء ما ديتوك انا؟ واش يا طبيب نسيتني وانت عندك خطره. ولي بالي كملتهم. واش ماني باريخ، عطيتني sirop cachet خيرك بخير الطبيب. ايه حق عطيتك sirop cachet، les barils ما ديتهم لواحد اخر، واليوم ليه جيت؟ يا اخي انت اللي قلت لي كمل دواء ولي. ايه حق نسيت، قلت لك كمل دواء ولي. والراديو درتوه؟ واش من الراديو انت شي واش بك اليوم؟ وش يا صاحبي انت ملي دخلت تتفرج فيا؟ نقول لك حاجة وما نعرف انا اللي راني غلط في الطبيب ولا الطبيب اللي راه غلط فيا. راك تسقسي فيا واحدة مسقسيه ما فهمتك والو. وراح نشفي عليك انا في النهار يجيني 40 واحد. وراه الفارملي. واش كاين يا صاحبي، تراك دايرنا السوق هنا ها. خلاص ما كان والو، مانيش راح نعدي وهاني خارج. إيه روح ما تعديش، رانا نحاولوا فيكو. سكر الباب. قد صورنا شريري اليوم، صورنا 7,500,000، وغدوه تشوف الغاشي اللي يجيك بالك صوروا حتى 12 مليون في النهار. وين رايحين نلقاوها احنا؟ عباك الشيء اللي يكون عنده صوروا 10 ملايين كل يوم، عباك في الشهر نخرجوا ب 100 150 مليون الواحد، ولا الناس تقول الدنيا مش حنينه. واش الحاج مولي للطبيب؟ يا كنت عند ال pharmacie قال لي واش هي l'ordonnance هذه كتبها بكراعو، ما فهم لها والو، لا ماركة تاع دواء ولا نوعية جديدة تاع تقاشر. امزيه ما شريتش الدواء، مش هذا هو الطبيب. الدكتور شوشو يكتب باليسرى ولا يكتب باليمنى، فقلت باللي خاطي هو الطبيب، وملي دخلت ليه هو يسقسي فيا على حوايج مانيش مرض بهم. خلاص اسمع وليدي، ما كان حتى مشكل، دوك نعيطوا له la police يجي ويديه هو صحيبو اللي مقبل، هو يشرك في فمه ويقول لي قاري في البنغلاديش ومتخرج من السعودية، وال maire تاع الالمان وجماعته يبكيو عليه. يبكيو والله غا يبكيو. déjà وراهم جاهم la police دوك يديهم رحله على شخصين. بوسينا الشليلي، قلت لك خلينا من l'affaire هذه ما خذيتش راي، ها ورايك وين دينا دوك نكملوا عمارنا في السجن. قلت لك يدي راي خفيفة غا في الكارليت.